ها ستيفن، الله يساعدك. هلا عبوس. شلونك شلونك؟ قلبي؟ الله يسلمك، استريح استريح. لا. اقعد. دايم دايم، لا والله بدي اروح على باب الله، اقول لك شو ما رايت لي. على شنو امر لك؟ شنو على شنو؟ البارحة دزيت الولد اخذ من عندي مليونين، اشرت لك، قلت لك هيك يعني انطيه، قال لي ستيفن يريد مليونين، اشرت لك، قلت لي ايه انطيه، وشلت له مليونين انطيته. اخوي عباس، الرجال هذا اللي دزيت لك اياه اني، وانا صح اشرت لك هيك، قلت لك صرف له، مجرد اشترى من عندي كم حذاء، والحذاء ما عنده غير دطان وورقه، واشرت لك من هناك، قلت لك عباس صرف له، فانت تدري بيه هو محتاج، صدق كذب، شلون تعطيه مليونين؟ ستيفن، انت البارحة اشرت لي، قلت لي انطيه، وشلت له، انا انطيته مليونين. اذا تحب عندي كاميرات وتجي تشوفن. شنو ما منطيه، شنو انطيه، شنو صرفت، ما اعرف. ساعة بيش هسه؟ ب3، ب5 اريد المليونين، عرفت لو لا؟ يابو، هذا هجم بيت وهجم بيت اهلي، هسه انا منين اجيب له مليونين؟